انا سحب الاكسجين من اللايف. دعبول دعبول يخرب عقلك يا دعبول. اقول لك نجيب واحده من بنات، نشوف ممكن على صوت بنت. من في من البنات هنا طلعت يمكن تتكلموا؟ سامع؟ انفاسك يا دعبول. اقول لك الحين البنات اللي كلهم قردنها على اساس يلعب معاهم، يجون هنا ويشوفون دعبول كلهم بيسوي لهم فولو بلوك. اي والله. هيك يحلم. يا لطيف ما شاء الله لا قوة. سحب الاكسجين. حلو. حلو. الله يرجيك يا دعبول. تحفة انت العالم تعرف شو والله. يسوي بعد؟ انت بعد حط ما نشوفه، حط تلفون بعيد بنشوف لين متى يقوم. ممكن ليش ماخذ مرتين توب 1 شباب يدخلون. والله اقول لك، ممكن. تعرف في يوتيوب في صوت المطر بساعه، ايه. في 10 ساعات. ايه. انت شغل بث شي وحط اليوتيوب هذا بصوت المطر، وانت ايه. روح ارقد. بيطفي التليفون. والله. انت عارف ذاك اليوم راجو دخلت على سعد الجنط بعد الفجر بشوية، بس لا يعني على الصباح يمكن الساعة 7 ولا كان في بداية الساعة. رحت رميت لي يمكن 3 فيرس ولا 4 على اساس تجي فوق الساعة من فوق في التوب. قلت له ساعد طفي اللمبه. انت عارف اللي يحطها ساعد ذيك اللمبه سوداء كذا، شاشه سوداء وحاط لمبه زي لمبه سهاريه كذا حقت نوم. قلت له ساعد طفي اللمبه بننام. اقولها مزح، صدق بالله قسم بالله البث طفى حط ذيك اللمبه، شغل قران. انا مشغل بيني وبينك انا قلتها مزحه، بس يوم شغل قران غفت عيني. عارف من مم. صحاني؟ صحاني اسد من طاغيه. والله. قسما بالله صحيت لقيت العالم كلها نايمه في البث وساعد يشخر. سلطان قص دقيقه يا شباب، ما عليه تو انتبه السلام عليكم. السلام ورحمه الله. صباح الخير. صباح صباح النور النور. والسلام. حسيت اني طالب اس تي سي. لا مو انا مركز، انا مركز ما مركز في الكومنت ترى ما يبين ما من عندي. نحن يوم مركزين على ارسله. احنا مركزين هذا. على الاخ هذا شفط اكسجين ذا. انا بس طالع اقول لكم اعطوه بطانيه. شو الاخبار راجو؟ هلا. كيفك؟ والله بخير. شو مسوي؟ والله ماشي. والله سيمفونيات هنا صايره. ايه والله حتى العالم شكل كلهم يبغوا يرقدون. شو نزل اسد؟ خالد نزل هذا ولا اسد ولا 20 اسد يجيب راسهم حق. بيصحي. صوت قد دعبول شكله يا جماعه. سوى شيء. والله اول مره في عالم التيك توك واحد ينام في القسط. لا كثير تصير. لا قعيد صار قبل رقد في البث، نزلت اسد وقام بهدلني ورقد مره ثانيه. انقلع وجهك يا راجل، اطلع اطلع خلينا انام. تعبان. لا بس دعبول يبغى له بطانيه.
ايش الجديد يا جماعة؟ والله ابد ما في جديد. دحمي ثانك يو يا قلبي، قلوبك سود، شكرا لكل اللي دعموا. اديله اديله يا معلم. هذا محتوى الصباحيه. ايه هذا لا هو محتوى صباحي. شوف شوفوا انت بعد. لاحظ اذا جاء دعم تسمع السحبة مع الدعم بس. اديله هذه شكله وردة جاته. لا هذا يقول شدوا تريو شويه بعد ايش اخر على الدبل، اخر شيء على الجحفله. شوفوا تسلم والله يا الدحمي.